عليكم السلام أحبتي. هذه الحلقة 717 من برنامجكم محادثات قرآنية، ونبدأ فيها فرع في موضوع الحج عن التقوى في الحج. وموضوع التقوى في الحج بقى يغلف مناسك الحج، ولا بد بالتالي ان احنا نبدأ بموضوع يعني نعرف التقوى الأول، ويمكن تعرضنا للتقوى قبل ذلك كثيرا، لكن لابد من التذكير. لماذا؟ ليس فقط لأن المحمديين حولوا الحج إلى بيت الله الحرام من مناسبة للتقوى إلى حفل للفجور وذكر أسماء الحكام والسلاطين إلى آخره، ولكن أيضا لأن التقوى غائبة فيما يفعله المحمديون بأنفسهم وفيما يعبدون من آلات غير الله عبادة شيطانية. وهنا نذكر أن التقوى غائبة حتى في في الصلاة. احنا يمكن قلنا قبل كده في موضوع أن الصلاة هي عبارة عن حاجات في تشريع الفقهاء، هي عبارة عن حركات شكلية، وهي صلاة شيطانية ليس فيها مكان للتقوى على الإطلاق. ويمكن طبعا احنا ذكرنا كثيرا بأن التقوى هي أساس العبادات، وهي المقصد. يا ناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم من قبلكم لعلكم تتقون. لكن احنا هنا سنشير إلى موضوع خطير جدا، ربما ذكرناه من قبل، ساعات أنا بنسى، اللي هو موضوع بقى الحديث المشهور اللي هو بعلمونه العيال في الابتدائي، واللي لسه لغايه دلوقتي موجود جدا، وموجود بقى حتى لدى المحمديين في الغرب وفي الشرق، في المهجر، اللي هو كانت بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، استغفر الله العظيم، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج والصيام، ال5 بتوعه. طبعا أول مصيبة في الموضوع ده إن أنت بتجعل شهادة الله، شهادة الإسلام لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بتحط جنبه محمد، وانت كده تبدأ برفع محمد إلى مستوى ربنا جل وعلا وتفضله عن أنبياء. واحنا تحدثنا في أن هذا كفر، لكن هم عندهم الإسلام بتاعهم المغلوط المشوه المغشوش هو كده. الشهادة عملوا شهادتين، وإن إقام الصلاة عندهم أقم الصلاة وبتاع. مش إقام الصلاة معناها أن تقيم الصلاة في نفسك خشوعا حين تصلي، وأن تقيم الصلاة في سلوكك تقوى. لا، هم عندهم بقى أقم الصلاة وقف صف وبتاع، وكل واحد أفا جنب التاني والكلام الفارغ ده. إيتاء الزكاة مش عندهم بقى إيتاء الزكاة بمعنى التزكية والتطهر، لكن لا، إيتاء الزكاة أنت تطلع فلوس، وبعدين هم تطلع فلوس بقى قال لك 2.5%. واحنا هنتعرض لموضوع الزكاة في إن شاء الله في محور قادم إن شاء الله. وبين صوم رمضان ده بقى بيعملوه مشكلة كبيرة قوي، برضه هنتعرض ليه. وبين حج البيت لمن استطاع عليه سبيلا، ده الأركان ال5. طب فين التقوى؟ مش موجودة. هم ركزوا على وسائل التي العبادات اللي هي وسائل تقرب للتقوى، لكن التقوى ذاتها مش موجود، انهم لا يتقون الله جل وعلا. هو يخاف من الحاكم، يخاف من ضابط الشرطة، لكن ما يخافش من ربنا. فبالتالي التقوى ديت مش موجودة، غائبة تماما. فمن هنا بقى نحتوا هذا الحديث الكاذب، وقال لك ده بقولنا الإسلام على الحاجات ديت. مش بس التقوى غائبة، لكن حتى العبادات الأخرى تم تجاهلها. عبادة التسبيح، عبادة ذكر الله جل وعلا، عبادة قراءة القرآن. بلاش كده. القيم العليا في الإسلام قيمة العدل، الآية 25 من سورة الحديد. ربنا أرسل الأنبياء، أرسل الرسل والرسالات ليقوم الناس بالقسط. أين القسط؟ هل ده بقى مش بني الإسلام الإسلام بني على القسط؟ كل الرسالات الإلهية عشان خاطر القسط. وربنا سبحانه إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، آية 90 من سورة النحل. فين العدل؟ فين الرحمة؟
الآية 107 من سورة الأنبياء: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. لا، الوقت الإسلام اللي هم بيعملوه ده هو إرهاب للعالمين. فين الإحسان؟ إن رحمة الله قريب من المحسنين. فكل هذا تم نسيانه وتم تجاهله، وبالتالي ده بينعكس على الحج يا اخوانا. لان انت بقى بتروح في الحج بتنسى التقوى على الاطلاق، لانك انت رايح للحج باغراض كثيره، من اهم غرض فيها انك انت رايح للحج الترانزيت من مكه تروح للهدف الاساسي، ايه هو؟ المدينه، وتحط ايدك على شباكه وتقدس القبر الى اخره. وبعض الناس في الحج، وده يمكن هنعرض ليه فيما بعد، ان هو عنده الحج ان انت تلط الكعبه، تلمس الكعبه، وتصبح الكعبه بهذا مبنى الكعبه يصبح وثن. الامر بالطواف دون لمس الكعبه، لكن بالكعبه في حد ذاتها بقى اصبحت وثن، واصبحت واصبحت يعني نصب مقدس، ويروح بهذا النظام. يعني احنا بنذكر بهذا لان حج المحمديين في الأغلب غير مقبول عند الله جل وعلا. أهلا وسهلا بكم أحبتي برنامجكم العزيز القرآني، وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.